لا، صاروخ صاروخ. شوف. اسمح لي، اسمح لي اخويا. العين ما كانش، هادشي كيولى. ها الضربة فين ضرب داك الشيء، ها بلاصة الدار انا طاحت. هاي المكان تتكلم هنا. عرفتي الدار هادي تهزت هادي ود الحاج، والله الا تهزت والله. ايه، شوف شوف كيولى، شوف شوف كيولى شي كيتكلم هنا. ما عرفنا واش الصاروخ، ما عرفنا واش بوطه، ما عرفنا شنو هذا الشيء. الناس مخلوعين هنا، ما عرفنا شنو كاين في هادشي. كيقولوا شي قنبوله، كيقولوا صاروخ، ولا اش كيقول الله اعلم. هادشي ما عرفناش شنو هو هادشي. الناس مخلوعين هنا، حاله ديال الهلع، البلاصة كلها مخربه، داكشي طار هنايا. ما عرفناش شنو كاين. الدار تريبت من الفوق، السقف تقب من الفوق، الدار تقبت وخلات العمارة في الارض. يعني داكشي اللي دخل طاح من الفوق وضرب الدار من الفوق وتقبت الارض. غنعاود نوريكم عاوتاني هادشي راه في مدينة السماره. ما عرفناش بالضبط شنو هو. ها الدار كي ولات، ها هو، ها البودره، شو البودره هادي كاع طاحت من فوق السقف. هاد البودره هادي تقلبت من الفوق وطاحت، السقف الدار راه كاملة رايبه. الناس مخلوعين هنايا، ما عارفين شنو هادشي. المهم حنا راه كاين في عين المكان السماره، المكان متواجد قرب حي السلام توسعه. هادشي ما عرفناش اخويا مناش ما شو. انت اخويا الدار كي ولات، هذاك الشيء تقب من الفوق. العزوه افريقيا.